Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ما شاء الله أنتم تسمعون حول قضايا القدس وتتمتعون. القدس أرض الأنبياء، ومدح الله تعالى بألفاظه: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. وحضرت أمامكم وأريد أن أنشد حول هذا الموضوع الهام، فالتمس منكم أن توجهوا إلي. فلسطين صبرا إن للفوز موعدا، فإلا تفوز اليوم فانتظري غدا. ضمان على الأقدار نصر مجاهد، يرى الموت أن يحيا دليلا معبدا. إذا السيف لم يسعفه أسعف نفسه، ببأس يراه السيف حتما مجردا. يلوذ بحديه ويمضي إلى الوغى، على جانبيه من حياة ومن ردى. منعت ذئاب السوء ينغي لحرة، سمت في الظوار الغلب جذما ومحتدا. إذا صدمت ثم الخطوب تطايرت، لدى الصدمة الأولى شعاعا مبددا. لكن الله من مظلومة تشتكي الأذى، وتأبى عواد الدهر أن تبلغ المدى. جرى الدم يسقي في ديارك واغلا، من البغي لا يرضى سوى الدم موردا. تجرعه نارا وكان يظنه رحيقا مصفى أو زلالا مبردا. كذلك يشقي وعد بالفور معشرا، مناكيد لاقوا منه أشقى وانكدا. نفتهم فجاج الأرض من سوء ما جنوا، فجاءوا على ذعر عباديد شردا. يريدون ملكا في فلسطين باقيا، على الدهر يحمي شعبهم إن تمردا. يديرون في تهويدها كل حيلة، ويأبى لها إيمانها أن تهودا. بلاد أعزتها سيوف محمد، فما عذرها ألا تعز محمدا. أفي المسجد الأقصى يعيث الأولى أبوا، سوى المال طول الدهر ربا ومسجدا. أحلوا الربا فالأرض غبر هجوها، ترين الصباح الطلق أقتم أربدا. تنوء بعباء ثقال من الأذى، ويوشك فيها الخسف أن يتجددا. رموها بخطب هد من أهلها القوى، وغادرهم ملء المصارع همدا. أيمسي عبيد العجل للناس سادة، وما عرفوا منهم على الدهر سيدا. لهم من فلسطين القبور ولم يكن ثراها لأهل الرجس مثا ومرقدا. أقمنا لهم فيها المآثم كلما مضى مشهد منهن أحدثن مشهدا. فقل لهمات الظلم من حلفائهم، لنا العهد نحميه ونمضي على هدى. نرد على آبائنا ما توارثت، قواذبهم لا نتقي غارة العدا. نظن بهم أن يفذهوا في قبورهم، ونحمي لهم مجدا قديما وسؤددا. فلسطين صبرا إن للفوز موعدا، فإلا تفوز اليوم فانتظري غدا.